السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله جيت لكم في الفقرة الصحية باش نعطيكم واحد الوصفة خاصة بالكحبة. الكحبة العامر اللي كتجي بزاف الأطفال سورتو في هذا الوقت ديال التقلب ديال الفصول وكذلك في البرد. أغلبية الأطفال تيكونوا سخان في الصباح تيخرجوا للمدرسة تيضربهم البرد، مهم تيكون الصدر تيحرحر وتيكون عامر وكنعياو صراحة من الدواء سورتو الأدوية الكيماوية راه يعني ديما تاثروا سلبا على الصحه ديال الطفل على المدى القصير وحتى على المدى الطويل. دونك ان شاء الله هذه الوصفه elle s'est avérée très efficace بالنسبه للكحبه. القصه ديال هذه الوصفه هي انه بوبلياتها واحد السيده سميتها مريم في واحد الجروب فيسبوك خاص بلي فام، ما عرفتش واش سوبر مامون، جو بونس واش سوبر مامون، مهم بوبلياتها ورات الطريقه وفعلا جربناها. وصاحبتي اللي جربتها كان فريمون ولدها يعني فيه الكحبه ديال بصح وبقات فيه مده طويله والحمد لله يعني لقات واحد النتيجه مرضيه جدا. غنوريكم الطريقه وغادي نوريكم كيفاش تصايبوها وكنتمنى ان شاء الله تفيدكم، وإلا فاتتكم نشروها وفيدوا بها الناس الاخرين. وكما اهم حاجه في هذه الوصفات الطبيعيه هي المداومه، يعني ماشي غنعطيها مره وجوج ونتسنى واحد النتيجه سحريه، خاصنا نواظبوا عليها كيف ما كنواظبوا على الدواء ديال الطبيب. لي زونتيبيوتيك كنواظبوا عليهم بواحد الشكل مده 8 ايام ولا 10 ايام دائما في الاوقات ديالهم، كذلك خاصنا نواظبوا على المسائل الطبيعيه حيت حتى هي راه فيها دي زونتيبيوتيك ناتوريل. بحال هنا عندنا البصله عندنا الثومه هما دي زونتيبيوتيك ناتوريل، و بطبيعه الحال الدواء دائما تيكون مركز اكثر، يعني كيكون بلوز افيكاس في الوقت بالنسبه للنتيجه ديالو. المواد الطبيعيه هي امنه ولكن تحتاج وقت اكثر وكتحتاج انه نواظبوا عليها وناخذوها بواحد الجديه حيت فريمون وربي اللي شاهد انها تري افيكاس. ديجا بوبليت لكم جوج وصفات اخرين، البصله والعسل. بالنسبه للحلاقم والحلق راه غزاله، غنحط لكم الرابط ديالها. الزيت ديال الثومه كذلك كيتشرب ولا كيدار في قطيرات هكا في تقطيره في النيف حتى هو تري افيكاس. المهم ما نطولش عليكم. بالنسبه للوصفه غنحتاجوا فيها اللفت، هاد اللفت هادي اللي عندها اللي بنفسجيه بحال هكا. غادي نحتاجوا طريفه هكا ديال البصله مكعبات، نتوما كيبان لكم واحد الطريف صغير ديال البصله نقطعوه مكعبات صغار، وضريس واحد ديال الثومه حتى هو مقطع على هذا الشكل، مقطع عليه جوج ولا على ثلاثه ولا بحال هكا ياك. وبالنسبه لصاحبه الوصفه قالت غادي نحتاجو كذلك واحد جوج مكعبات صغار ديال السفرجل. السفرجل دابا ما لقيتوش لا في السوق لا في الخضار اللي حدايا، مهم ما لقيتوش، ولكن حتى صاحبتي ما لقاش السفرجل ودارتها وكانت تري افيكاس. دونك لقيتوه ديروه، ما لقيتوش ديروا الوصفه بهذا الشكل راها افيكاس. بالنسبه لهاد اللفت غتاخذوها غادي تخويوها من الداخل، غتقطعوا ليها الراس بحال هكا وغتخويوها على هذا الشكل بالموس اولا مهم غادي تحاولوا تخلقوا ديروا منها واحد الاناء صغير فوالا غادي تحاولوا تخويوها بحال هكا. دونك فوالا اللفت. وهاد اللفت اصلا انا كنت عارفه واحد الوصفه انه كنحكوها وكنديروا معاه يا اما السنيده يا اما العسل حتى كيتكون واحد السير وكنبداو نعطيوها للدري الصغار بالنسبه للكحبه، ولكن هذه غتكون احسن لانها متكامله، فيها البصله فيها الثومه فيها اللفت، غادي تطلق بيان سور حتى هي فداك السير اللي غيكون لداخل، فهي متكامله. جربوها ولكن تبعوها يعني الصباح والليل دائما. دونك غادي تاخذوا بحال هكا وغديروا هاد المكونات. نتوما غادي نديروا البصله اللي كنت يبان لكم مزيان، بسم الله البصله، وغادي ندير الثومه. لا عندكم السفرجل، ماشي السفرجل عفوا ماشي السفرجل، سميتو داك اللي تيشبه السفرجل الغادي سميتو مشى ليا، ماشي السفرجل بلاتي نحاول نتفكر. عفوا ماشي السفرجل هو اللي كنتكلم عليه، الفجل ماشي السفرجل عفوا. دونك كنصحح ملي غادي نديروا هاد المكونات هنا، ولا كان عندنا الفجل غادي نديروه حتى هو، وغادي نديروا العسل الحر. ما كانش عندكم شي عسل حر اللي هي نيت حره ديال بصح، استعملوا اي وحده اللي في لي غروند سورفاس تكون عسل ديال النحل، غير ما تكونش هذيك ديال السكر. وغادي نديروا العسل اللي غادي يغطي لينا هاد المكونات، بسم الله. بعد ما درنا العسل هكا حتى غطى لنا المكونات كما كتشوفوا، غادي نغطيوها
بحال هكا، وغادي نخليوها ليله كامله حتى كيولي عندنا واحد السيرو، سائل، يعني ما تيكونش هكا ثقيل، بحال العسل هكا. شفتوا العسل ثقيله، كيولي عندنا واحد السيرو خفيف، هو اللي كنوليو نستعملو في الصباح وفي الليل 3 المرات، بليتو 2 فوا في النهار. وكنحاولوا نداوموا عليه مزيان. ممكن تعطيو حتى 3 فوا باغ جور. انا بالنسبه ليا البصله والعسل فاش كنستعملها لبناتي كنعطيها لهم حتى وسط النهار 3 فوا باغ جور. راه افيكاس بزاف. غادي نقول لكم انه هاد الكميه دابا غادي تحاولوا ديروا كميه اللي غتديكم 3 جور. هذا غتحطوه في الثلاجه، يعني الا بقى في الثلاجه، لانه العسل ماده حافظه فكتحافظ على المكونات اللي فيه، يعني اللي هي العسل ماده حافظه كتحافظ على البصله وعلى الثومه باش ما تفسدش، وكذلك على هاد اللفت اللي هنا، هاد الحائط اللفت. فوالا سمحوا لي راني دايخه شويه. نتوما ديروها 3 جور، استعملوا 3 جور، عاودوا وحده اخرى غادي ديروا الكميه اللي تكفيكم. اوكي. بالنسبه لهداك الشيء اللي خوينا من اللفت بطبيعه الحال ما غتضيعوش، غديروا في لاصوب، غديروا في كسكسو، لكم واسع النظر. فوالا دونك حاولوا تجربوها، ان شاء الله غتكون، ان شاء الله غتلقاو عليها الراحه لوليداتكم وليكم بطبيعه الحال، لانهم اللي كيمرضوا وليداتنا حتى حنا كنترونوا، حتى حنا كنمرضوا معاهم وكيبرصطونا، سورتو الدراري ديال المدرسه كيوليو هو مغيب سيمانه، هو فهمتي يعني كلشي كيتخربق كلشي. دونك فوالا كنغطيوها بحال هكا وكنخليوها حتى الغد ليه، يعني كنصيبوها بالليل كنخليوها تبات. حاجه اللي بغيت نقول انه كنحيي بزاف صاحبتي فاطمه الزهراء البطنان، مامة محمد ورانيا، كنقولها تبارك الله عليك، كنستافدوا منك بزاف. فوالا وشحال ديال الافكار كتعطيهم ليا كنذكرهم في لي فيديو ديالي. دونك كنحييها بزاف وكنقول لها اش نقول لها راكي عزيزه عليا بزاف، وتبارك الله عليك، والله يخلي لك وليداتك ان شاء الله، وكاملين كلكم الله يخلي لكم وليداتكم. وغنستغل الفرصه باش نتقاسم معكم الصيدليه ديالي الصغيره دابا اللي كنستعمل دابا، لانه غير هذا الاسبوع كانت بنتي مريضه، كانوا دارينها حلقمها ودنيها وحلقها، يعني ملتهبين، كانت فيها السخانه، والحمد لله تبعت ليها. غير انا اون فوا كنحس بها بدات كتمرض ما كنخليش حتى كيتزاد عليها الحل بزاف. اون فوا كتبان لي الحراره بدات كتطلع وهذا كنبدا كنعطي لاطاك للدواء. ها هي الزيت، راه هذه كانت عامره دائما، كيكون نيفهم مخنوق، تيكون دارهم حلقهم، كندير لهم قطره في النيف. هذه تتبان لكم هنا، غادي نعاود نعمرها، راه عندي الزيت في قرعه كبيره. هذه تري افيكاس، ديجا وريتكم الطريقه باش كتصايب، غنخلي لكم الرابط ديالها. هانتوما ديما ديروا واحد بلاطو صغيور حداكم، جمعوا فيه كاع المسائل باش دائما ما تاكزوش، وبحال ان تريتمون في الصباح غادي ديريه ليها كاع المسائل ديالها، وفي الليل كذلك غادي ديري ليها بون كندوي على بنتي يعني على الطفل بصفه عامه، غديري المسائل ديالو. وهذا البصله والعسل، السيرو ديال البصله والعسل هذا اللي كنت كنعطيها بالنسبه للحلق، وتري افيكاس الحمد لله اللهم لك الحمد. ما احتاجيت ناخذ لا انتيبيوتيك لا والو. ها هو السيرو كيبان لكم جاري، كنقطع البصله طريفات وكندير معاها العسل. تري افيكاس البنات للحلق، جربوه لوليداتكم اللي عندهم الالتهاب في الحلق، راه رائع. وعاونتها كذلك فاش كتكون فيها السخانه مع القويلبات، كندير ليها البصله في التقاشر، كنشد البصله كنقطعها دواور اولا طريفات، كنسخنها شويه فوق البوطه وكنديرها ليها تحت رجليها، وكنلبسها التقاشر من الفوق وكنخليها تبات بها. والله العظيم الا رائعه بالنسبه للسخانه. فريمون هادشي الطبيعي الا خديتوه غير بجديه واقتنعتوا به، يعني تكونوا مقتنعين به، ماشي كتستعمليه وانت كتقولي لا راه في الاخر غنمشي نشري الدواء، وهذا تكوني مقتنعه به انه الى افيكاس، خاصك غير تبعيه بجديه، كونوا اكيد غتلقاو نتيجه وغتهناو من كثره الدويات. هو فعلا كيكونوا شي حالات الدري كيتزاد عليه الحال بزاف، كنضطروا نديوها للطبيب وياخذ الدواء، ولكن مع الوقت الدري اللي بقى كيمرض كل مره واش غيبقى عايش بلونتيبيوتيك؟ ما يمكنش. يعني دائما في البرد نكونوا معولين اننا غادي نحتاجوا هذه المسائل الطبيعيه. وكاين وصفات اخرين بزاف ان شاء الله، انا فوق ما عرفت شي حاجه واستعملتها ولقيتها افيكاس غادي نتقاسمها معكم ان شاء الله. دونك ديروا ما درت، والله يوفقكم، والله يجيب الشفاء للجميع.
وفوالا. دونك الوصفه ديال اللفت اللي تري افيكاس، جربوها وتفكروني ودعيو مع مولاتها اللي جيسبر دوز من هنا. اون سي جامي، نقول الله يجازيك بخير لانك تقاسمتيها معايا. وحتى نتوما البنات ما غنقولش لكم بارطاجيو لا فيديو باش بارطاجيو الوصفه، لا نفعتكم بارطاجيوها بار تكستو، بارطاجيوها بوشاوغي، بارطاجيوها بالطريقه اللي بغيتو. مهم الناس كاملين يستافدوا، ووليداتنا نخفوا عليهم شويه من كثره الدويات وكثره لي زونتيبيوتيك اللي كيأثروا بزاف على الكبد وعلى على صحتهم بصفه عامه مع الوقت. دونك تهلاو في راسكم بزاف. كان شي سؤال، شي حاجه ما واضحاش؟ بنتي عماتي صافي واخا. دونك كنت كنقول لكم شي حاجه ما واضحاش، مرحبا بتساؤلاتكم كامله في التعليقات، ان شاء الله غادي نجاوب عليها. دونك تهلاو في راسكم بزاف، وما تنساوش ديروا لي جيم باش تشجعوني، وكذلك ما تنساوش تابوناو لاشين اللي عجبكم بطبيعه الحال المحتوى. وحتى لا ما عجبكمش المحتوى ديروا جيم با باش نعرف انه ما عجبكمش. دونك مهم انا عندي هو رايكم نعرفوا ويوصلني ويكون دائما تواصل بيناتنا. دونك تهلاو في راسكم بزاف، الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.